حمرت الممبار وده اللسان اهو. دول شويه شطه بتاع ده وشويه ملح على فلفل اسود على بلح جوز الطيب. كده ايه اللسان خلاص تمام كده. مش قادره اقول لكم الريحه الخطيره دي، يا ريت الريحه بتطلع في الفيديو وانتوا كنتوا تقولوا لي رايكم على حاجه. بخلص الفيديو عملت الممبار وعملت اللسان. عايزه اقول لكم بقى انا اول مره في حياتي اعمل اللسان بجد والله، يعني ما عملتوش قبل كده، ده اول مره اعملها، بس شكله ان شاء الله هيبقى حلو.